السلام عليكم l'équipe، صباحكم بالخير. فيديو جديد مدينة عنابة. اليوم نهار الجمعة، جمعة مباركة للجميع ان شاء الله. اليوم درنا فيديو على بكرة شوية، خلينا نستمتعوا بالدنيا كي تعود فارغة كيما هكا، رحمتك يا ربي. احنا هنا بدينا الفيديو تاعنا و rond-point تاع Pont Blanc، عدينا على طريق تاع الشيخ الطاهر، نعديو ان شاء الله، نديو جهة la colonne، نروحو نديرو جولة نتصورو واش كتب ربي ان شاء الله. صباح الدنيا فارغة على الكيف. شنو هو souffrance تاع الحفرات الواحد ديما تبعها هادشي، بربي ان شاء الله تريقل، بربي ان شاء الله. جماعة الصباح مكفرية ندير la queue على الصباح في ال distributeur، جاو يفرزوها بكرة l'équipe. جهة ال rond-point تاع الحطاب، شوفوا centre-ville الصباح كي دايرة. هنا وين المارينيون، marché تاع الحطاب او حال على الصباح مع جماعة ينصبوا وكلش يبكروا تاع الحطاب الله يبارك. الجماعة يبكروا. على la Reconquista. تاع الحمص وقافل وقيلا مبقاش يخدم، عندي سمعت من الصباح بل فراشي كبير عنده الصباح. تبدا تاكل السيد la queue واقفة عند راسك، يستناو فيك تكمل باه يقعدوا. احنا هنا في ال cour. جماعة يدخلوا الله يبارك nettoyer وربي يعينهم. هنا وين الباكس دقيقة اللي كيبدين يعيطولي بركة. Voilà ريبوندينا على التليفون. حنا هنا وين الباكس قلنا وين بيير lycée بيير، الثانوية تاع بيير. كاين اللي سقساوني عليها، ها الباب تاعها mais دا شكون الباب تاع التلاميذ هذا، والباب اللي ملهيه المقابل la Grande Poste هذاك هو يدخلوا منه. كاين الناس يفكروا على الخدمة، ربي يسهل لهم ان شاء الله. سقساوني حابين يحطوا لي CV تاعهم، ربي يسهل ان شاء الله. هنا وين CCF. Séjour. عندي rendez-vous مع السيد هنا وين القهوة، بصح هو قال لي واحد 5 دقايق نكون هنا، من بعد نديرو دورة طلع على البحر برك ونرجعو. نديرو دورة ب l'équipe على البحر. هنا رانا وين ال B2. Saint-Cloud. راه غير شي داير في السبور بكرين اخويا، يعطيهم الصحة. Voilà l'équipe، كنت دي الجولة تاعنا تاع الصباح، طلة خفيفة، j'espère تكون عجبتكم، وان شاء الله نتلاقاو العشية ان شاء الله. يا هكذا يا سيد، انا نقول لكم السلام عليكم وتبقاو على خير.